السلام عليكم. في المقطع الثاني من سلسلة تخلص من إدمان الإباحية. في المقطع هذا نحبك تشوف معايا شنو اللي يخلي الإنسان مدمن وعلاه الإدمان يمشي ويقوى بمرور الوقت. كل ما أنت تحب تعمل مجهود مخك يفرز مادة اسمها الدوبامين اللي هي مادة تحفزك القيام بالمجهود هكا من أجل الحصول على مكافأة. مثلا كي تكون عطشان وريقك شايح في نهار سخون وتشوف كاس ماء بارد، وقتها باش تحس روحك متحمس على الآخر باش تشرب. شعور الحماس هذا كان بسبب إفراز الدوبامين اللي يخليك تقوم تهز كأس الماء وتشربه وتحصل على المكافأة، وهي أنك تروي العطش متاعك. الدوبامين هو اللي يخليك تتحمس للماكلة كي تجوع، ولا تتحمس للدراسة كي تتخيل روحك ناجح في آخر العام، ولا تتحمس أنك تمشي لقاعة الرياضة وتخدم بدنك كي تشوف واحد بدنه مخدوم وبكله عضلات. حكاية مزيانة برشا ومعقولة، لكن يلزم تعرف أنه مخ الإنسان كسول أكثر من اللي تتصور، وديم يحب على المكافأة الأسرع بمجهود أقل. كيما نخيروا بالناي بين أنه يهز 20 شكارة سيمان ونعطيوه 10 دينارات، وإلا يهز 10 شكاير سيمان ونعطيوه 50 دينار، أكيد باش يختار الخيار الثاني خاطر مكافأة أكبر وجهد أقل. نفس المنطق يخلي الإنسان يبخل أنه يعمل ساعتين رياضة 3 مرات في الأسبوع لمدة عامين كاملين، بينما ما يبخلش أنه يقوم بالاستمناء وإلا يتفرج على فيلم إباحي. السبب أنه في الحالة الأولى باش يحصل على مكافأة الجسم المثالي بعد مدة طويلة من الالتزام بالطعام الصحي والمواظبة على المجهود البدني، بينما في الحالة الثانية مجرد مجهود متاع دقائق وياخذ مكافأة الوصول إلى قمة النشوة الجنسية. توا نحبك تفهم معايا مصطلح طبي مشهور اسمه هوميوستيزيس، بالعربية يعني التوازن. جسم الإنسان ديما يلوج كيفاه يكون في حالة عادية متوازنة، مثلا يحب ديما يبقى في درجة حرارة معتدلة، لذا كي تسخن عليك الدنيا في الصيف بدنك باش يقوم بإفراز العرق كمحاولة لتبريدك، وكي تبرد عليك الدنيا في الشتاء باش تولي ترعش وسنيك تضرب في بعضها. الشيء هذا يخلي عضلاتك تخدم وتحرق السكر باش انت تسخن. كيما الجسم يحب التوازن المخ زاد يحب التوازن. خلينا نفرض اللي مخك عبارة عن حوض فيه 10 شيش ماء، باش نشبهو الشيشمة اللي تفرز في الماء بخلية عصبية تفرز في الدوبامين. وخلينا نفرض انك شفت الأكلة المفضلة ليك، الأكلة هاكي باش تحفز مخك باش يقوم بإفراز الدوبامين. الدوبامين هو الآخر يحفزك للأكل، لكن بعد ما تشبع باش ينقصوا المستقبلات العصبية للدوبامين كمحاولة للعودة إلى التوازن. كيما الحوض اللي يملى بالماء كي تخاف عليه لا يتعب أكثر من لازم ويفيض باش تقوم بتسكير بعض الشياشم. من غدوة كي تشوف نفس الأكلة المفضلة متاعك ماكش باش تتحفز كيما المرة الأولى، والسبب أنه تم إفراز كمية أقل من الدوبامين بحكم أنه الشياشم أو المستقبلات العصبية نقصت. الحل انك تشوف كمية اكبر من الماكلة، والا تشوف اكلة مفضلة اخرى ليك باش يتم اعادة افراز نفس الكمية بخلايا اقل وتنجم توصل للنشوة الكافية للاكل. وكيما المرة الاولى يتم انقاص المزيد من المستقبلات العصبية من اجل العودة الى التوازن، بنفس منطق الحوض اللي كل ما يقوى ضخ الماء يلزم يتم اغلاق شياشم اكثر باش يرجع للسرعة الطبيعية للامتلاء. وبعد مدة طويلة من الأكل باش تفد وتولي أي ماكلة تشوفها قدامك تحسها ما عادش تكفيك باش توصل للنشوة متاعك، ويلزم ديما كميات أكبر وإلا أنواع جديدة من الطعام اللذيذ. الشيء هذا يخليك تدمن على الطعام وتمرض بأمراض كيما السمنة. إذا توصل مرحلة الإدمان على الطعام العلاج يكون إنك تبعد بشكل نهائي مفاجئ عن كل الأطعمة المفضلة لك وتولي تاكل طعام صحي اللي هو في الأغلب مش بنين عند معظم الناس، كيما إنك ما عادش تاكل السكر والملح وتولي تاكل البصل والثوم. في الأيام الأولى باش تكره روحك وتدخل في حالة قلق وضيق كبير بسبب أنه إفراز الدوبامين صار في مستوى منخفض برشا، بما أنه المستقبلات العصبية متاعه قليلة. الإيجابي في الموضوع أنه كيما المخ يعتاد على الماكلة البنينة ويقوم بتقليل المستقبلات العصبية باش النشوة تنقص كل ما تعود نفس الأكلة، المخ زاد يعتاد على الماكلة الماسطة ويقوم بزيادة المستقبلات العصبية للدوبامين. وهكاك بعد مدة يولي الإنسان يستانس بمطعم البصل والخضرة ويتقلق أقل كل مرة ياكلهم لين يوليو طعام عادي بالنسبة ليه. ونهار اللي يشوف حاجة خير من البصل باش يفرح ويتحمس برشا خاطر مستقبلاته العصبية الكثيرة ولات حساسة للماكلة بشكل كبير، على عكس المدمن اللي ما يعجبه شيء وديما يلوج على حاجة أبن بحكم أنه مستقبلاته العصبية شوي بالكل ويلزمهم أكلة سحرية باش يفرزوا كمية كافية من الدوبامين. اللي حكيناه الكل ينطبق على الإباحية والاستمناء، ويخلينا نفهم على الإنسان كي يشوف فيلم إباحي لأول مرة يحس بنشوة كبيرة، بينما كي يعود يتفرج في نفس الفيلم ميحسش بنفس النشوة ويلزم ديما يبحث على فيلم آخر أكثر إثارة.
لين يجي وقت يولي ينتقل من فيلم لفيلم كل دقيقة وما عادش يلقى محتوى يشبع له الشهوة متاعو. نفس الشيء بالنسبة للاستمناء، الإنسان بعد أول ممارسة يولي يقوم بالعادة السرية مرة في الأسبوع، ومن بعد مرة في اليوم، ومن بعد عدة مرات في اليوم، خاطر في كل مرة يتعود على النشوة هاكي ويولي يحب علامة أقوى. الحل يكون بأنه يقطع العادة السرية ويتوقف عن مشاهدة الأفلام الإباحية بشكل مفاجئ لمدة طويلة، ويعوض النشاطات هاكي بنشاطات أخرى صحية تخليه في نفس مستوى الدوبامين، لين بالوقت يولي يلقى المتعة متاعو في سلوكيات صحية وما عادش يحتاج للإباحية نهائيا. في الفيديو القادم إن شاء الله باش نفسر الطريقة الصحيحة للبدء في خطة التعافي وشنية الإجراءات اللي يلزم تعملها قبل ما تتوقف عن الإدمان. أهم حاجة ما تنساش إنك إنسان واعي وتنجم تستمتع بحياتك أكثر من طريقة من غير الحاجة لأي إدمان يضرك. وفي الختام ما يبقى كان نقولك إن شاء الله تكون بخير وفي أمان الله.